السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد المصري من كود 7 للبرمجيات. النهاردة إن شاء الله هنقدم الأستاذ الحسن أبو الخير معنا في الفيديو ده، وهنعرف إن شاء الله حاجات كتيرة جدا عن الإكسل من الأستاذ الحسن أبو الخير. اتفضل يا أستاذ حسن. مرحبا بك يا استاذ محمد، شكرا لك على الاستضافه. آه، هو طبعا النهارده المفروض كنا نتكلم الفرق بين الاكسل والاكسس، والموضوع ده ناس كتير كانت بتسأل عنه، سواء في تعليقات موجوده في اسفل الفيديوهات عندنا في القناه او لدى الاستاذ محمد المصري. الفرق بينهم مش كبير يعني. آه، أولا الذكاء الاصطناعي عامل لنا فيديو كأنه معركة. هو كأنه معركة بين الناس مفكر انه في خناقه بين الاكسس والاكسل. الموضوع مش كده خالص يا جماعة. البرنامجين متكاملين، يعني حتى مجموعة الأوفيس أصلا كل برامج الأوفيس متكاملة مع بعضها. اتفضل يا أستاذ حسن. آه، هو فعلا زي ما استاذ محمد ذكر، هم متكاملين، بس كل برنامج ليه وظيفة، لانه ليس من السذاجة ان شركة كبيرة وعملاقة زي مايكروسوفت تعمل برنامجين في نفس الاوبشنز. بالظبط. اكيد يعني. أكيد. واحد هيتباع والتاني مش هيتباع. مم. فعاملين البرنامجين، كل برنامج ليه خيارات او اوبشنز مختلفة عن البرنامج التاني. يعني نقدر نختصر الموضوع كله ان الاكسل هو تحليل بيانات، والاكسس هو تخزين بيانات. مم. طبعا الفرق كمان في حس ما هو الناس. الفرق فيه حاجات كتيرة، احنا هنذكر بقى مميزات. تمام. انت وكل تذكر حاجة لها مميزات عيوب طبعا. الاكسل طبعا، وانا هذكر مميزات الاكسس. وهنبدأ ندي للناس خطوط عريضة كده، بحيث ايه كل واحد يقدر يعني يشوف هو شغله، نظام شغله يعني يمشي معاه افضل اكسل او افضل اكسس. بالظبط. تمام. ان شاء الله النهارده الفيديو ده يكون فيديو كويس جدا. تابعوا نتمنى ان شاء معانا. الله. تابعوا معانا الفيديو للنهايه مع البودكاست ده. ان شاء الله أنا يعني عاملينه النهارده ان شاء الله بودكاست، فتابعوا البودكاست للنهايه عشان تستفادوا ان شاء الله من الفيديو ده. ازيك يا استاذ محمد؟ ازيك يا استاذ حسن؟ عامل ايه؟ الحمد لله اهلا بخير. بيك في البودكاست النهارده معانا على قناه كود 7. كان المفروض نطلع بوجوهنا. يلا مش مشكله، المره الجايه بقى ان شاء الله. سبوتيفاي بقى. ان شاء على الله. يوتيوب. طيب. دلوقتي ان شاء الله النهارده هنتكلم عن مميزات الاكسل باستفاضه، وهنتكلم عن مميزات الاكسس باستفاضه ان شاء الله، تمام. وازاي ان البرنامجين متكاملين. و هو مبدئيا البرنامجين مهمين جدا، ونقدر نسميهم تطبيقات مش برامج، تمام. لأنه البرنامج تبقى شيء قائم بذاته. مم. لكن تطبيق غير برنامج. هو تطبيقات الأوفيس، من الحزمة أوفيس، مايكروسوفت أوفيس، والاثنين. طبعا احنا قلنا ان الفرق بينهم ممكن نختصره في تحليل البيانات اكسل، تمام. وتخزين البيانات وده مم. اكسس. لكن في فروقات تانية، وفي استخدامات كثيرة لكل منهما، مم. وممكن تستخدم اوبشن خاص بكل واحد في البرنامج التاني او في التطبيق التاني. يعني نقطة الداتا ممكن نخزنها في الاكسل، ونقطة تحليل البيانات ممكن نستخدمها برضه في الاكسس. لكن الشائع ان الاكسل هو تحليل بيانات، والاكسس هو تخزين للبيانات. تمام. لو انا سألتك ايه اللي يخلي واحد يتعلم اكسس مم. كمحمد المصري؟ الاكسس اولا هيعطيك نفس المميزات اللي في الاكسل. هو مش قوي جدا طبعا في تحليل البيانات يعني زي الاكسل، مم. ولكن كقاعدة بيانات بقى، كقواعد بيانات، كحجم الداتا بتاع البيانات، ممكن ان انت تستخدم الاكسس نفسه، الفايل الخاص بالاكسس نفسه كقاعدة بيانات. هتشيل ملايين الريكوردات او تمام. ملايين السجلات، خلينا نتكلم عربي. كمان ممكن ان انت تعمل ربط على اس كيو ال، او تمام. تعمل ربط على سيرفر، او تعمل ربط على سيرفر معين على الانترنت. وده طبعا هيديك يعني مساحة سحابية ايه كبيرة جدا. ده بالنسبة للبيانات. طبعا هيتيح لك جميع الامكانيات التحليل، هنقول المبدئية مش الاحترافية، التحليل العادي للاشخاص العاديين والمؤسسات العادية. يعني مش حكومات مثلا، نقدر نتكلم انه يعني، او مش منصات كبيرة جدا، لا هنقول شركات متوسطة.
طبعا شركات متوسطة لحد زي ما قلت لحضرتك ملايين السجلات. يعني انت ما عندك عملاء. طبعا احنا عارفين الاكسل لا يتعدى المليون سجل، يعني ممكن مثلا كام على ما هو اعتقد مليون. انما الاكسس معاك مفتوح، يعني هي فعلا هيستخدم، وتقدر انك تعمل بحث وتقدر تعمل فلتر وتقدر تعمل اللي انت عايزه على الداتا تمام اللي رابط عليها. دي نقطة. نقطة طبعا انك هتستخدم واجهة مستخدم نفس الاكسل، بيعطيك افضلية شوية في الالوان وفي الاشكال. تقدر انك يعني ايه بيعطيك زي ما نقول مساحة اكبر في انك تقدر تختار رية اكتر في التعامل مع الالوان والاشكال والكلام ده. برضو في نقطة تانية مهمة جدا، وهي ايه؟ الكويري، الاستعلامات. الاكسس بالنسبة للاستعلامات بيديك يعني ايه، لو انت محترف في الاستعلامات، لان الاستعلامات دي يعني بحر دنيا تانية باستخدام الاستعلامات. طبعا الاستعلامات انواع كتيرة جدا، منها بقى انك بتقدر تعمل استعلامات مركبة، او يعني بحيث انك بتقدر تعمل فلترة معينة على كمية داتا رهيبة في نفس الوقت. وطبعا بتستخدم العلاقات بين الجداول، الكلام ده مش موجود في الاكسل. موضوع العلاقات بين الجداول على اساس الكيس او المفاتيح، او انك تقدر تعمل مثلا ريكورد، تقدر تعمل مثلا ريكورد، تقدر تعمل مثلا حقل معين يكون هو الاساس اللي بتربط عليه بين الجداول كلها، زي مثلا رقم الهوية، الاي دي، رقم الموظف. الكلام ده بتقدر تعمل عليه ربط بين الجداول، وبتقدر تفلتر بقى على جميع الجداول اللي عندك بطريقة جميلة جدا. طبعا الكويرات لو هنتكلم فيها دي محتاجة بودكاست لوحدها. ده الاستعلامات مش عايزين ناخد ايه يعني اختصارا بالظبط لوقت المشاهدين. هو الاكسس فيه امكانيات رهيبة، او مع الداتا، في امكانيات مع الداتا، في امكانيات مع الشكل. تمام. في امكانيات للشركات. تمام. انك تقدر تعمل قاعدة بيانات كبيرة تحط عليها جميع بيانات الشركة، المنتجات مثلا والبيع والمخازن وكل الكلام ده ممكن انك تحطه كشركة متوسطة. زي ما قلنا ملايين السجلات تقدر ترفعها على الاكسس، وتقدر ترفعها يعني ممكن تعملها على الاكسس نفسه، وممكن تعملها على SQL وتربط الاكسس بيها، وممكن تحطها على شير بوينت وتربط برضو الاكسس عليها. هنيجي لنقطة الربط دي استاذ محمد بعدين. ماشي. لان الاكسل برضو ممكن يتربط باشياء اخرى منها الاكسس. تمام. لكن خلينا نقول ايه الصعوبة اللي ممكن تواجه مستخدم الاكسس، يعني او بيلاقيها ميزة في تمام. ده سؤال جميل جدا، وانا اتكلمت عنه في احد الفيديوهات ليا. ان الاكسس، انا شخصيا مبرمج اكسس، قعدت 10 سنين افتح الاكسس واقفل. مش عارف اعمل مش عارف اتعامل معاه. مش عارف اتعامل معاه. هو فين بيودي على فين؟ يعني ليه بقى ده؟ لان الاكسس اصلا قاعدة بيانات، وبالتالي الاكسس مش هيعطيك جدول تلقائي. يعني مش هيعطيك جدول فيه 5 أعمدة 4 أعمدة 3 أعمدة، لا، هو هيسيبك. دي الميزة اللي موجودة في الإكسل، إنك بتدخل بيفتح لك شيت. يعني الشعبية قصدك؟ ميزة شعبية، وميزة أبسط شخص هيفتح الإكسل هيكتب جواه، هيكتب على الأقل بالظبط. إنما الأكسس افتح الأكسس وحاول تكتب، مش هتعرف تكتب ولا كلمة. لازم تنشئ جدول أولا. بالظبط. وطبعا هو مش خصائص معينة. لا، مش شرط إن بخصائص معينة هتعمل جدول، ولكن الشخص العادي أول ما بيفتح الأكسس لو مش متعلم إزاي هيعمل جدول. ما هي دي أبسط حاجة إنك تعمل جدول. بالظبط. ولازم تكون متعلمها، يعني في نقطة لازم تكون متعلم ازاي تعمل جدول. ما ينفعش شخص عادي يقول والله انا هفتح الاكسس اكتب فيه شوية حاجات. على عكس الاكسل كنترول تي عملت جدول. بالظبط. او ما عليك من كنترول تي، انت ممكن تدخل في اي خلية تكتب. بالظبط. هو عطيك خلايا بتدخل في اي خلية وتروح كاتب. النقطة دي هي الصعوبة يعني متهيئلي الوحيدة والمعضلة بصراحة في الاكسس للجمهور، لان الجمهور
وخلاص. طب ليه برضو بعيد عن النقطة دي، ليه مم. بالنسبة لو في نقط متقدمة جدا في الإكسل مم. وموجودة في الأكسس بس الناس بتفضلها في الإكسل، زي نقطة البرمجة في الإكسل ناس بتفضلها عن برمجة في الأكسس، على الرغم إن البرمجة في الأكسس بتتيح إن أنت تعمل برامج ومبيعاتها أعلى يعني. انا لا، النقطة دي هنرجع لنقطة الشعبية. ليه مم. بقى؟ لان انت مثلا صاحب شركة او مدير في مكان، انت يهمك انك لما تعطي لحد ملف يشتغل تعطيه له عليه. ويشتغل عليه اكسل، مم. وبالتالي الكل هيبقى متاح ليه لا، ايه؟ ولو لاحظت الاكسل. لو دخلت أي مكان عمل هتلاقي إنه موجود شيت إكسل مش موجود أكسس. بالظبط، ما هو ده ليه ما احنا بنتكلم اهو، لان ده مم. الناس كلها يعني بتتعامل مع بتتعامل الإكسل. معاه مع الاكسل. مم. ليه؟ لانه سهل. الاكسس ما بتعاملش معاه الا يعني مش طب عايز اقول المحترفين، طب النقطة لا لازم يكون متعلم طيب اكسس. هل ده معناه ان لو واحد انا جديد ولقيت ان حاجة منتشرة راح اتعلم الحاجة المنتشرة ولا راح اتعلم الحاجة الصعبة؟ لا، هو على حسب انت بتشوف متطلباتك. بمعنى امم انا حاليا متطلبات شغلي اكسل، تمام. مش محتاج ان انا احط بيانات كتيرة جدا، فخلاص مش شرط ان علموا اكسس. معظمهم بتبقى عندهم مشكلة في البيانات. اه يعني هو كان بيستخدم اكسل، ولكن ليه ان الاكسل مش عاطيله المساحة اه الكافية من استخدام البيانات، طب ايه فبيبتدي يعمل بحث على حلول فبيلاقي الاكسس. طب اذا ربطنا الاكسل بالاكسس كقاعدة بيانات ممتاز، ممتاز. يبقى ساعتها انت نلغي كده خدت الاكسل. تحليل البيانات. لا، نلغي مش هتلغي الاكسل ن- ولا هتلغي الاكسس، اه ما انت لازم تبقى متعلم الاثنين. ما انت تمام. هتربط على الاكسس ازاي غير لما تكون متعلمه؟ هياخد الاساسيات بس، بالظبط، الجداول. بالظبط. برضه مبرمج الاكسس بياخد اساسيات الاكسل، مم. لان انت في الاكسس اصلا ممكن تعمل تصدير للبيانات كاكسل وتشاركها مع الموظفين اللي عندك. مش شرط انك هتبعت لهم برنامج اكسس او اه قاعدة بيانات اكسس، تمام. لا انت هتعطيهم اصلا ملفات اكسل. يعني ما احنا بنحكي عن ايه؟ تكامل بين البرامج. تمام. انت حد بتشتغل على برنامج اكسس وعندك موظف عايز تبعت له ملف، هتبعت له برنامج الاكسس؟ لا طبعا، بعت له ملف اكسل. هتعمل ملف اكسل من مم. داخل الاكسس تمام. في تصدير للبيانات على هيئة ايه؟ اكسل او على هيئة بي دي اف. تمام. فانت بتختار الايه الحاجة. نرجع لنقطة الايه، ايه اللي هيخليني اسيب اختار، ايه اللي هيخليني اختار الاكسل وايه اللي هيخليني اختار الاكسس؟ انا مم. بقول على حسب البيانات. تمام. الاتنين تقريبا واحد في البرمجة. برمجة الاكسل يعني 99% هي برمجة الاكسس. نفس نظام البرمجة والمعادلات وكل حاجة هتلاقي هنا هو هنا، بس بتختلف في حاجة واحدة بس، انك بتشاور على العناصر ازاي. مم. انت بتشاور على عناصر الفورم في الاكسل غير في الاكسس بطريقة غير لما بتشاور عليها في الاكسس. تمام. اذا فهمت النقطة دي وقدرت تشاور على عناصر التكست بوكس الفلاني عايز تشاور عليه وتجيب قيمته او تجيب النص اللي مكتوب فيه او كذا، في الاكسل ليه طريقة وفي الاكسس ليه طريقة. عن الاكسل اللي عندك رينجات، اه صح؟ رينج وخلايا ورينج والكلام ده. سيلز الاكجات، اه صح؟ رينج وخلايا ورينج والكلام ده. سيلز الاكس ورينج. بالظبط. الاكسس لا، الاكسس عندي جدول، يهمني اعرف اسم الجدول ويهمني اعرف اسم الحقل اللي في الجدول. تمام. اه وبشاور عليه بطريقه غير لما بشاور يعني في الكود البرمجي لما بتكتب في الاكسل تقريبا بتكتب سيلز وبتكتب رينج، الكلام ده مش موجود في الاكسس. لا. فاهمني؟ طبعا فده الاختلاف. مم. هتلاقي اختلافات بقى بسيطة، انما القواعد هي اف والمسج بوكس وكل الصيغ دي هتلاقي هي زي ما في الاكسل زي ما في الاكسس، اوكي. نفس الصيغة. ولكن بتختلف بقى ايه؟ انك تشاور على البيانات. مم. يعني تقول مثلا عايز اروح للمكان الفلاني في البيانات، المكان الفلاني ده في شيت، فبتشاور عليه من الاكسل بطريقة غير لما يكون في جدول، والجدول ده ليه مفتاح ورئيسي وليه أعمدة وليه كذا، وهي البيانات في الأكسس مرتبطة بإيه؟ بالجداول. فبالتالي بتعمل بحث على إيه؟ على الجدول، بتحدد اسم الجدول وتحدد اسم العمود وتجيب صيغة على أساس تجيب بيان على أساس إيه؟ بيان تاني ممكن. يعني مثلا ممكن تقول له هات لي رقم العميل، الاي دي الخاص بالعميل اللي اسمه فلان الفلاني، او هات لي اسم العميل اللي الاي دي بتاعه كذا كذا. بس يكفي انك تحدد الجدول واسماء الايه الحقول. انما الاكسل لا، الاكسل بتروح تقريبا بتقول له دالة بحث وابحث لي في الرينج الفلاني
لا في وبتحدد طرق له طرق للبحث مختلفة يعني. مختلفة. بس نقطة الإكسل اللي بتخلي الناس تتعلمها كتير مش نقطة الشعبية، نقطة تانية النفسية. امم إن الناس غالبا معظم الناس لما بتلاقي تغذية راجعة في أي فعل بتكمل فيه، ولما تمام. بتلاقي عقبة بتكنسل الفعل كله. امم فالإكسل الناس بتحب تتعلمه لأنه هو بيلاقي أول ما يفتح الملف يعرف ما يكتب انا قلت لك بيانات. نقطة الصعوبة اللي في الاول. النقطة التانية مجرد ما يستمع فيديوهين 3 عن الدوال يقدر يتعامل مع بيانات فعلا، يقدر يجمع ويطرح ويجيب افريج يبقى وصلنا لنقطة التعليم. ويقدر. لا دي نقطة مرحلة تانية. لا احنا بنتكلم عن المرحلة الأولى اللي هي النفسية، اللي هي ايه؟ أول ما تفتح الملف ما هو بدون تعليم. النفسية بناء على التغذية اللي بياخدها، لو لقي تغذية راجعة بناء على الفعل اللي عمله هيكمل، راجعة بناء على الفعل اللي عمله هيكمل. فهو تمام. بيلاقي في الإكسل، ما بيلاقيش كتير كده في الأكسس. بالظبط. النقطة المهمة برضو اللي هي برضو نقدر نسميها نفسية برضو، اللي هي نقطة الشعبية. ان اغلب الناس سواء بقى محاسبين، مهندسين، محامين، معلمين، في اي مكان تقريبا بتدخل بتلاقي في اكسل. فده بيخلي الناس تتعلمه علشان هيستخدمه. طيب ولكن انا قلت في لحضرتك يا عيوب استاذ حسن ان الاكسس اللي بيبحثوا عنه قليلين. ليه؟ ما بيبحثش عن الاكسس غير اللي محتاج بيانات، وما بيتعلمش الاكسس غير شخص محتاج بيانات او شخص كبيرة. عاوز يعمل برامج تكون سعرها اعلى. طب ليه مثلا طب ليه احنا على فكره المقارنه دي مش موجوده هنا، مش موجوده خالص في الغرب يعني. ده في نقطة بقى ان الاكسل والاكسس اصلا في ناس بتعتبرهم يقول لك انت هتبيع لي ملف. خلينا بس ليه في الغرب عموما لما تبحث في المحتوى الاجنبي بتلاقي الاكسل منتشر بقوه جدا، بعيدا بقى عن فكره الشعبيه. تمام. ليه هناك بيفضلوا الاكسل وبيدفعوا فيه ارقام كبيره؟ يعني مثلا لو دخلت على ابورك بتلاقي ملف اكسل ممكن يتباع $5000. ليه بقى؟ ليه بقى؟ لان باعتقادي ان هم عندهم دراية بالموضوع اكتر مننا. احنا الموضوع يعني بيقول لك ايه، انت هتبيع لي ملف اكسل او ملف اكسس، ده ملف، ده مش برنامج، ده حتة ملف تبع اكسل او اكسس. هم ما يعرفوش ان الملف الاكسل ده او ملف الاكسس حمايته اقوى من برامج الاي اكس اي. لان الاي اكس اي دلوقتي مخترق، انت ممكن تنزل اي برنامج اي اكس اي وبرنامج هندسة عكسية تبدأ تدخل على الأكواد بتاعته وتشوف كل حاجة وتشوف طريقة الكود وتشوف كل الملف ايه اللي جواه. انت فاهمني؟ وتضرب بالتالي تقدر تعدل على برمجة الملف لو انت فاهم بس اساسيات برمجة الاي اكس اي فيجوال ستوديو، وتعدل على البرنامج ده، بعكس الاكسل والاكسس. ليه؟ لان شركة مايكروسوفت شغالة لحد النهاردة وبتبيع المنتجات الخاصة بيها اكسس في نسخة 365. فبالتالي انت لو عملت باسورد مثلا على ملف اكسل، او لو عملت باسورد على ملف اكسس، من رابع المستحيلات انه يتكسر غير بادوات مدفوعة. وبتكون شركة مايكروسوفت عندها، اعتقد ان عندها علم بالبرامج اكيد مش انت فاهمني؟ بيع بالظبط الشفرة بالظبط، وطرق قانونية ويعني موال كبير. انما شخص عادي هيفك الباسورد الخاص ب 365؟ لا مستحيل. ليه؟ لان الشركة عندها فريق دعم مهندسين كامل شغال على الايه، على التشفير، وبيطور يعني مثلا ممكن تلاقي بعض البرامج بتفك الباسورد، بس هتلاقيه بيفك باسورد ايه، قواعد بيانات قديمة اقل من 2010. طيب استاذ محمد، دلوقتي نقطة الربح، هل في فرق في الربح او تحقيق مبيعات لو اتعلمت اكسل عن لو اتعلمت اكسس؟ هتفرق من ناحية معينة. ايه هي؟ ممكن في الاكسل يكون عدد مبيعاتك اكتر بناء على الشعبية ولكن قيمة البرنامج ما هتكونش عالية زي الاكسس. تمام. بعكس الاكسس ممكن يبقى قيمة البرنامج عالية بس مبيعاته اقل. لانه في الاكسل في نقطة، الاكسل انت تبيع كقوالب مش كملفات. بالظبط. يعني تقدر تعمل شيت مبيعات تقول ده قالب هيعمل كذا، قالب مبيعات، حضوره ممكن تعمل شيت حضور مفردات راتب، مفردات راتب، مرتبات. وفي برضه تقدر تعمل شيت قواعد بيانات بسيط
في الصور وما الى ذلك، فبيكون سريع البيع اصلا، لانه هو نفسه ما ثمنه قليل. اضف لذلك انه اي حد مش هيحتاج معرفة او يحتاج اللي هو تعمق في الاكسل عموما يا جماعة لكي ان انا اتعامل معاه. في نقطة تانية، ان انت استخدام الاكسل ممكن مثلا على سبيل المثال برنامج زي شؤون الموظفين، انت ممكن تعمله بالاكسل اكيد، وهيشتغل معاك وهيبقى تمام وهيأدي كل اللي مطلوب منه. ولكن المحدودية بتاعته بقى، لو انت شركة كبيرة وعندك يعني زي ما خلينا نقول داتا كبيرة جدا، هيفضل الاكسس. وبالتالي لو انت بعت البرنامج اللي هو شؤون الموظفين اكسس، هتبيعه لمؤسسة كبيرة، هتقدر تطلب سعر. دلوقتي بقى ننتقل للأستاذ الحسن بقى، احنا عايزين نتكلم عن الربح من البرمجة، سواء بقى الاكسل او الاكسس. خلينا اصحح لك بس النقطة، تمام، الربح اتفضل. من الاكسل او الاكسس، تمام، من تعلم الاكسل او الاكسس، بالظبط. لانه مش شرط ان انا احقق ربح، مش شرط ان انا اتعلم برمجة علشان احقق ربح في الاكسل والاكسس. بالظبط، يعني في ناس ممكن فعلا يعني انا قابلت ناس يعني مش شغالة برمجة خالص، بالظبط، بيشتغلوا ماكرو وشغالين ما شاء الله، وبيعملوا برامج جميلة جدا، وممكن نعطي أمثلة. ناس كتيرة جدا شغالة بالطريقة دي. اكيد، فمش شرط انك تتعلم فعلا برمجة. هو كاكسل احنا قلنا ان لو انت اتعمقت في الاكسل، اولا لو انت شغلك مبدئيا معتمد على الاكسل كمحاسب او كمهندس مثلا، وبالذات كمحاسب، فانت لو اتعلمت اكسل ده اضافة قوية ليك في شغلك. تمام. لانك لانه طبعا دلوقتي نقدر نقول صعب ان في محاسب يتعامل ورقة وقلم، خلاص الكلام ده يعتبر ايه يعني، عفى عليه الزمن. احنا ممكن نقول دلوقتي ان اي محاسب لازم يعتمد على اكسل، فلما يتعلم الاكسل او يتعلم معظم ادوات الاكسل ويتعمق فيه هيطلع احسن شغل. ده لو هو اصلا موظف. لو هو عاوز بقى يحقق ربح، ايوه، وهو اصلا لان ناس كتير جدا بقى بتبحث عن موضوع تحقيق ربح، او بالزبط. حتى كمان مش مؤهل كتعليم ان هو يشتغل في مكان معين، ممكن يشتغل بالاكسل فريلانسر. ازاي؟ ان هو طبعا لازم في الحاله دي يتعلم VBA. ما ينفعش بقى ان هو يعتمد على الاساسيات بس. لا طبعا الاساسيات دي عامله ما ينفعش ان انا اعتمد على الاساسيات بس، لازم اتعمق في الحاجه، لانه محدش هيدفع جنيه نظير بلاش او ببلاش. تمام، لازم اي حاجه وخدمه لا تكون قيمة. وخدمه لا تكون قيمة. فيها خبره، لا نوع قيمة. من الخبر. لا القيمه بعيدا عن حتى الخبره، القيمه هيستفاد منها. تمام. فهو علشان يشتغل كفريلانسر لازم يتعلم بقى اكسل. ممكن هنا يتعلم VBA. هنا رجعنا لنقطه القناه، ان انت لازم تكون عندك اعمال وشريحها بالظبط. لا هو خليني بس اقولك ازاي ان هو يجيب فلوس، وبعد كده بقى نقطه البورتفوليو دي بعدين. او ازاي يجيب شغل اصلا. علشان يجيب شغل اصلا كفريلانسر، هو كل ما هنالك انه يدخل على موقع العمل الحر. بتبقى صعب في الاول، حته ان ايه اول عميل، الحصول على اول عميل هي صعب عشان نقطه السيو، عشان فيه منافسه قويه جدا، وفي ناس كتيره جدا يعني خبرات وناس تقيله قوي في المجال، تقييمات كتيره بالظبط. فصعب ان حد، لو انت لقيت سوبر ماركت كبير وجنبك كشك، مش مستحيل هتروح تشتري من كشك السوبر ماركت، لازم هتروح للكبير. ده حاجه نفسيه. لكن احنا بنتكلم هيلاقي شغل بسرعه لو اتقن المجال. لانه لو اتقن المجال هيقدر يعمل مشروعات مش هنقول مش موجوده، ولكن بطريقه افضل من الموجود. ولو اتقن المجال هيقدر يشوف الثغرات اللي موجوده في المجال ويسدها. اي مجال عموما بيكون فيه ثغرات، اي سوق فيه ثغرات، فلو هو سد الثغره في المجال بتاعه. انت تقصد ان نشوف الحاجه اللي مش موجوده شغال فيها كتير. بالظبط، اللي بتقال عليها صعبه، هي مش حاجه اسمها صعبه، هي الحاجه ما حدش بس ما دخلهاش، بيستصعبوها. يعني هي اي حاجه مع الوقت ومع العمل ومع بذل المجهود هتيجي بالظبط. بس انت عايز تاخد الحاجه السهله، تروح تتعلم بسهوله بقى، وايه ده حاجه نفسيه عموما يعني في تعريفنا اسبوع درس علم نفس، فده حاجه نفسيه في طبيعه البشر، هو بيحب الطريق السهل، محدش هيروح للطريق الصعب يعني. بالظبط. لان الطريق الصعب فيه تحدي، والتحدي فيه خساره.
او مم. مكسب، فهو بيقول لك لا انا اروح للطريق المضمون. فاحنا لو هنتكلم خلينا نرجع بس لنقطه العمل بتاع الاكسل كفريلانسر. هو لو لقي الثغره اللي في السوق بتاعه وعارف يسدها هيعرف يشتغل. يعني ابسط الامثله كمثال شخصي، مم. انا لما حضرتك عارف طبعا بس مم. ممكن الجمهور مش عارف النقطه دي، لما بدات قناه على اليوتيوب كنت بشرح عادي اكسل عادي. لكن لما رحت بقى لقيت ان المحتوى اللي هي بتاع انشاء برنامج بالاكسل وانشاء تطبيقات بالاكسل عن طريق الفي بي اي مش موجوده في المحتوى العربي، الحمد لله الواحد دلوقتي بقى في نقطه تانية. بالظبط. فاذا اي حد هيسد ثغره موجوده في سوق معين لازم هينتشر ولازم هيطلع. فعلشان يقدر يستفيد من الاكسل كفريلانسر، يشوف ايه الحاجات اللي بيتقال عليها صعبة ويعملها، ايه المشروعات اللي عموما بيتقال عليها بما صعبة انك ويعملها. اتكلمت في نقطة الثغرات تمام، فالثغرات في الاكسس اكتر. يعني متعلمين الاكسس ومبرمجين قليل الاكسس جدا. قليلين اه بمقارنة احنا نقدر بالاكسل نقول 10 اكسل وواحد اكسس. قصاد. اللي لم يكن 101. ف طيب يبقى دلوقتي موضوع الثغرة انك تشوف ايه اه الحاجة المطلوبة بالظبط. وعليها تركيز، ومحد يعني مفيش ناس كتير المنافسة فيها متعلماها، قليلة. منافسة قليلة فيها، اه وتبدأ الطلب انت تدخل عالي تتعلم. والعرض مقلوب، والعرض قليل. بالظبط كده. تمام. طب ده مجال كفريلانسر كفريلانسر. يقدر برضه من خلال طبعا مش عايزين نبدأ برضو نتكلم شوية في لو مجالات أعلى بقى، أعلى من الفريلانسر شوية يعني. اعلى مجال في الاكسل من وجهة نظر متواضعة، وممكن لو فيه حد له رأي تاني ان هو يوضح لنا في طبعا التعليقات. الناس في التعليقات اه عايزين تعليقات يا جماعة تحت الفيديو ده باللي انتوا محتاجين تعرفوه عن برمجة الاكسل وبرمجة الاكسس، وعن ان احنا ممكن نكون خرجنا عن موضوع معين انتوا تكونوا عايزيننا نتكلم فيه. اكتبوا في التعليقات انتوا محتاجين بودكاست مثلا جديد عن كذا، ممكن نيجي نتكلم فيه ان شاء الله. بالظبط ان شاء الله. هو اعلى مجال من وجهة نظري لو تعلمت اكسل هو مجال تحليل البيانات. من تمام. حيث المنافسة فيه قليلة لانه المعروض فيه قليل. يعني الناس اللي شغالة في تحليل البيانات كمستوى عربي قليلين، مش كتير، يعني مش كتير زي الفريلانسر ومش كتير زي المحاسبين وكده. النقطة يعني دي ثغرة من الثغرات اهي يا جماعة. لو اتعلمت تحليل بيانات باكسل هتقدر تشتغل يعني بسرعة، هتلاقي شغل بسرعة. وعلشان بس الناس تبقى فاهمة يعني تحليل بيانات، الحاجات الأساسية بتاع تحليل البيانات اللي هو الداشبورد والعرض البيانات والداتا فيزواليزيشن اصلا اللي هي عرض البيانات، دي بداية التحليل بداية البيانات. تحليل البيانات. فلو هو عارف لو بيعرف يعمل داشبورد كويسة وبيعرف نتائج كويسة، هو كده خلاص دخل في مجال تحليل البيانات. بس تمام. طبعا مجال كبير يعني، مجال كبير جدا وفيه واسع، وفيه بقى بعد كده اه توقع الجمهور وتوقع لا في حاجات كتيرة بالنسبة جدا في تحليل للأدوات البيانات. نفسها كتيرة قوي. مم. بس هو الإكسل لو شاطر إكسل وعاوز يشتغل تحليل بيانات، أنا أفضل إن هو يبدأ بتحليل البيانات. مم. لأن أولا المنافسة فيها قليلة، لأن المعروض منه قليل، الطلب عليه كتير، أضف لذلك الرواتب هتلاقيها عالية، لأن طبعا طبيعي كل ما قل العرض وعلى الطلب طب في نقطة يا ارتفع أستاذ السعر. حسن، ممكن حد يقول لك إيه، أنا طب هدخل أتعلم عن طريق الإنترنت وهبقى كويس، بس هل لما أروح أقدم في شركة مش هيقول لي فين الشهادات بتاعتك؟ لأن إحنا برضو في نقطة في حتة الشهادات والكلام. بالظبط. لا خلينا نرجع نقطة الشهادات دي بقى لنقطة أساسية أوي. أيوه. هو مبدئيا اللي بيتكلم ده مش حاصل على حاسبات ومعلومات، تمام. ولا محاسب حاصل على كل التجارة، ولا هندسة ولا أي حاجة. أنا كنت أدبي في ثانوية عامة. تمام. وكنت كلية تربية فلسفة. تمام. يعني بعيد بعيد عن خالص مجال عن البرمجة مجال والإكسل التقني بشكل عام يعني. تمام. ولكن أنا خدت الطريق اللي هو إيه، الطريق اللي فيه مجال واسع أو فيه يعني رحابة في سعة صدر في السوق يعني. لا بس برضو يعني لازم نذكر انك حاولت تاخد اي سي دي ال فقفلت في الاكسل. تمام. لا ما هو الاي سي دي ال مش شهاده يعني برضو كبيره اللي لا هي برضو انك يعني اللي هو لقيت انك qualified فيها. حابب المجال ده، حبيته وجبت الدرجة النهائية فيه وقفلت، فانت ده اعطاك دافع. اكيد يعني مش اي حد برضو هيبقى يعني ايه خبير في الاكسل الا اذا كان عنده برضو خلفية عن او حب، خلينا نقول حب للمجال نفسه اللي هو مجال الايه
البرمجة ومجال الاكسل بصفة عامة او الحسابات يعني انت تلاقي دماغك رياضية شوية. لا بالعكس، ما بحبش الرياضة. كنت ادبي. بس برضه ما لازم البرمجة. لا هو اللي عاوز اقوله لو انت تفكير منطقي. بالظبط. هو التفكير المنطقي لا ده شيء اساسي. وهو شوف خلينا نتفق انه احنا كنا مقتنعين او مؤمنين بافكار مع الوقت ثبت لنا انها غلط. اللي هي فكرة ان انت لو انت مش شاطر في الرياضة فانت مش ذكي مثلا. لا ملهاش دخل. لو انت مثلا مش شاطر في التعليم فانت مش هتطلع تلاقي مش هتلاقي شغل غلط. من الافكار اللي صعبة اللي لسه موجودة في المجتمع بتاعنا وللاسف مش صحيحة، ثبت بالتجربة انه مش صحيحة، ان هو لازم تكون حاصل على شهادة معينة عشان تشتغل. بالظبط، النقطة اللي كنا بنتكلم فيها دي اصلا وهم. هو انت علشان تشتغل في مكان معين فيه تدرج اكاديمي او فيه تدرج وظيفي لازم تبقى معك شهادة. تمام. يعني علشان انا اشتغل كمبرمج في مؤسسة او في شركة هيطلب مني ايه؟ هيطلب مني ان يثبت ان انت شغال شهادتك. لكن لو انا عندي بورتفوليو بقى قوي وما عنديش شهادة هيتغاضى عن الشهادة، لان هو عاوز في النهاية يوصل لنتيجة، ان هو عاوز في النهاية انت هتقدم له ايه بالظبط، هستفيد منك بايه بالظبط. فاللي عاوز اقوله لو انت مالكش اي علاقة خالص بالمجال التقني كتعليم، يعني ما دخلتش حاسبات ومعلومات ولا دخلت هندسة وعاوز تدخل في اي مجال تقني بصفة عامة، لا ادخله عادي. في ناس معها اعدادية ومبرمجين شاطرين جدا. وعموما يا جماعة صدقا يعني لا أنا ولا الأستاذ الحسن مجالنا أصلا حاسبات ومعلومات ولا احنا الاثنين تربية. بس حب الموضوع وإعطاء الوقت والمجهود في التعلم بالزبط. والصبر هو اللي بفضل الله وصلنا اللي احنا فيه. دي نقطة ببركة ربنا طبعا أو فضل ربنا في الأول وفي الآخر. في ناس بقى بتكلمنا من حاسبات ومعلومات فبيقول لنا اللي انتوا بتعملوه ده انتوا عملتوا انجاز، انت ازاي يعني انتوا مليتوا حته في البرمجه اللي هي استخدام بقى انك تعمل برامج بسيطه باستخدام الاكسس والاكسل. يعني مش لازم تدخل تراك برمجه تقعد سنتين وثلاثه واحنا الكلام ده احنا واخدين حاسبات ومعلومات وما بنعملوش. طب ليه بقى؟ ليه؟ وجهة نظري انه الفكر الاكاديمي مسيطر عليهم، اللي هو ايه؟ اللي هو انا علشان ادخل في مجال برمجه معظم الناس و90% من الناس تقريبا اللي هو يقول لك انا هاخد مسار معين، اللي هو مثلا انا هطلع ويب ديفلوبر هاخد تراك الويب واتعلم بقى 4-5 لغات. وده مش بنقول انه غلط، هو ده صح، ده الاصح، ولكن مش عاوزين نقول ان ده الوحيد المجال الموجود يعني. فيقول لك ايه؟ هيمشي بطريقه اكاديميه اللي هو انا هاخد مسار اقعد فيه 2-3 يقعد يتعلمه، وبعد كده بيطلع يلاقي السوق متشبع اصلا من النقطه اللي هو شغال فيها. يعني علشان اصلا يلاقي شغل لازم يكون متميز، وعلشان يكون متميز لازم يلاقي شغل. طب هو اللي هو ازاي؟ اللي هو فكره عشان تشتغل تبقى معاك خبره، وعشان تبقى معاك خبره تشتغل. طب هتشتغل الاول. فطبعا بيلاقي السوق متشبع من المجال اللي هو خده ده. فطبعا بيحبط في الاخر، النتيجه بيكون الاحباط. لكن هي على فكره في مشكله عندنا في الوطن العربي، خلينا نقول بين الدراسه الاكاديميه وبين ربط الواقع ومتطلبات السوق. هو ما فيش يعني عندنا للاسف مشكله في النقطه دي. يعني فيه فجوه كبيره قوي بينهم فعلا. فبتلاقي انك بتدرس شيء واللي الناس محتاجاه وسوق العمل محتاجه جنبه مجال تاني مختلف. فانت ممكن تختصر انت كشخص عادي بقى مش خريج حاسبات ومعلومات. طبعا حاسبات ومعلومات هيكون يعني مؤهل اكتر ومستوعب اكتر. هتبقى عنده الاساسيات، هتبقى عنده اصلا الاساسيات انت مش هتتكلم من الصفر. لا ده شخص جاي اصلا هو دارس اكاديميا اللي انت بتقول بالظبط، بس طريقه تطبيقه وربطه بالواقع بعيده شويه، في فجوه. هو ما اتعلمش على النقطه دي بالظبط، ما اتعلمش ازاي بقى انه هي عامله يستخدم الادوات اللي في ايده دي علشان ينتج برنامج نهائي يقدم خدمه. هو عارف عامل زي ايه؟ زي واحد رجل اعمال ما اتعلمش خالص اصلا، بس هو بدأ اتعلم من السوق بالظبط. وواحد تاني استاذ علوم اقتصاديه واستاذ في كليه تجاره بس بعيد عن السوق. مين اللي هتستفيد منه؟
اللي في السوق طبعا. اكاديميا لا اللي في اكاديميا السوق هتستفيد من استاذ الاقتصاد، بالظبط. لو انت لكن هتدخل تعمل امتحان، اه لو هتدخل تجتاز امتحان او بالظبط اختبار. انما لو كما هتعمل شركة وفعلا خليه اللي بتاع السوق، المعلم بس بتاع السوق. بس هي الفكرة كده ان اهم حاجة علشان تلاقي شغل لازم مجال عملك مرتبط بالسوق، غير كده وهم. طيب احنا كده البودكاست هيعدي مننا. كمل. لا حلوة ف... النقطة دي. طب يا جماعة عايزين رأيكم في التعليقات. لو انتوا عاجبكم موضوع البودكاست ونتكلم عن البرمجة ومجالات تحقيق الربح باستخدام الاكسل والاكسس، يا ريت تذكرونا في التعليقات. والنهاردة احنا تشرفنا جدا بالأستاذ الشرف الحسن ليا أبو طبعا. خير عندنا في قناة طبعا احنا كود 7. المفروض يعني ما هو طبعا عشان حلقة واحد واحدة مش هتكفي احنا ان شاء الله نجيبك معانا تاني، ان شاء الله. ماشي، في بودكاست ان شاء الله تاني كده، نظبط برضو ليه موضوع ونتوكل على الله ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. تشرفنا فيك يا استاذ الحسن، الشرف لي وانت طبعا. اسعدتنا جدا شكرا ليك. وشرفتنا في قناة كود 7 للبرمجيات.